دائما يبهرنا استوديو انسومنيا جيمز بصريا في عروض لعبتهم المنتظرة راتشت اند كلانك ريفت بارت، وايضا دائما يركزون على التقنيات اللي تقدمها حتى اصبحت حديث اللاعبين حتى من غير عشاق السلسلة، كونها تستعرض مميزات وتقنيات جهاز بلاي ستيشن 5، تحديدا ميزة التحميل السريع واللي تعتمد عليها اللعبة بشكل اساسي. تصدر اللعبة في تاريخ 11 يونيو حصريا لجهاز بلاي ستيشن 5، وتعتبر تكملة مباشرة لأحداث راتشت أند كلانك إنتو ذا نيكسس اللي صدر عام 2013 على جهاز البلاي ستيشن 3. أعتقد أننا نواجه مشكلة. تدمر الجسر، لنجد طريقاً آخر. ربما تتفاعل الصدوع مع مرحلة كوارتز في قفازك. جرب تصويبه على أحدهم. تبدأ أحداث القصة لما يسرق دكتور نيفيريوس من راتشت وكلانك سلاح دايمنشنيتر اللي بإمكانه فتح بوابات لأبعاد أخرى، ويقوم بإرسالهم إلى بعد آخر اللي يكون فيه دكتور نيفيريوس إمبراطور ومسيطر. عنصر القصة مو من أساسيات سلسلة راتشت أند كلانك، لذلك لا تتوقع الكثير منها، إلا أنها جيدة وممتعة وتتسم بالظرافة والمرح، وتحتوي على بعض المشاهد والحوارات الجميلة اللي بين الشخصيات وعلاقتهم مع بعض. شخصية ريفت رائعة وتضيف الكثير إلى اللعبة والقصة بجانب راتشت، يمكن اعتبارها أنها نسخة راتشت من بعد آخر. القصة أيضا تحمل معها شخصيات سابقة ومحبوبة من السلسلة لكن بشكل مختلف، باعتبار أنهم نسخ من بعد آخر، مما يعطي اللاعب فرصة رائعة لرؤيتهم من منظور آخر. وما أنكر أني استمتعت في القصة، إلا أني كنت أتمنى شيء أفضل، وشعرت في أغلب الأحيان أن القصة مشتتة بسبب الانتقال العشوائي بين الشخصيتين باللعبة، لكن في بعض المرات تمنحك الحرية في أي شخصية وجانب من القصة تبي تبدي، اللي هو جانب ريفت أو راتشت، وهذا اللي لقيت أنه غير موفق. والجدير بالذكر أنه ممكن اللاعبين أنهم يدخلون مباشرة لقصة هذا الجزء من غير ما يشعرون بالضياع ودون الحاجة لفهم قصة الأجزاء السابقة. الحين خلونا نتكلم عن أسلوب اللعب. اللعبة من نوع أكشن تصويب منصات ثلاثي أبعاد مع قتالات بأسلحة، والقتال أشوف أنه ممتاز ويتميز ببساطته وتنوعه الكبير. يمتلك راتشت عدة قدرات متنوعة يكتسبها تدريجيا تجعل اللعبة والقتال وحتى التنقل بين المنصات أفضل ومختلف عن السابق، وحتى لو كان بشكل بسيط. إضافة إلى قتال الأعداء باللعبة، فهي تقدم أنواع مختلفة من أسلوب اللعب تعطي اللعبة تنوع جميل وممتع، كحل الألغاز بأفكار بسيطة وممتعة بواسطة كلانك من وقت إلى آخر، أو الدخول إلى داخل الأجهزة بواسطة جهاز يدعى جليتش للقضاء على الفيروسات وإصلاحها. دائما تتميز سلسلة راتشت أند كلانك بتقديمها مجموعات متنوعة وكبيرة من الأسلحة بمختلف الأشكال والقدرات، وهذا الجزء يحمل معاه العديد من الأسلحة الرائعة والجديدة كليا. تلاقي سلاح يحول أعداء إلى نباتات، وسلاح يطلق كرات معدنية ترتد على الأعداء عدة مرات وترجع لك، وغير الكثير من الأسلحة المتنوعة اللي بتشوف نفسك دائما متشوق للحصول عليها. تعتمد أغلب الأسلحة على تقنيات الأدابتيف تريجرز الموجودة في جهاز تحكم الدول سينس للتحكم بالأسلحة ودرجات إطلاق النار بشكل جميل. فمثلا سلاح البيرست بيستل مع الضغط بشكل خفيف راح يطلق طلقة واحدة بشكل بطيء، لكن الضغط بشكل كامل راح يعطي طلقات عدة واسعة الانتشار. وتقدر تطور الموارد اللي تحصل عليها خلال لعبك واستكشافك في الكواكب. رغم أن شخصية ريفت راح تكون قابلة للعب، إلا أن كل الشخصيتين يتشاركون نفس التقدم والأسلحة. تركز اللعبة بشكل كبير على فكرة الانتقال بين الأبعاد، وبالحديث عنها نقدر نقول أنهم نجحوا تماما بتطبيقها، واستغل استوديو انسومنياك قوة جهاز بلاي ستيشن 5 والاس اس دي تحديدا لدعم فكرة العوالم المتوازية والأبعاد في اللعبة بشكل مثالي. المثير للاهتمام أن بإمكانك الانتقال إلى عالم أو بعد آخر بسرعة تحميل خيالية وقياسية وخلال أقل من ثانية، طبعا تكون بواسطة ضرب بلورات بليزون، حيث يصبح الأمر وكأنهم عالمين بعالم واحد. فلما تضربها يتغير العالم بشكل كامل وتتغير بيئاته بأكملها. استعمال وتطبيق فكرة التنقل بين الأبعاد كان رائع بشكل كبير، فهو يساعدك على تخطي العقبات وأيضا الوصول إلى أماكن ما كنت تقدر توصل لها
في البعد الأول، وتستطيع استعمالها أيضا للهروب من الأعداء والانتقال إلى بعد ما يتواجدون فيه. لكن عندي بعض الملاحظات البسيطة، اللي هي أن معظم الأعداء متكررين، خاصة الميني بوسز اللي فقط راح يمرون عليك نوعين منهم باللعبة، وراح تقابلهم في البداية حتى النهاية بشكل متكرر ومزعج. وفي إهمال واضح لقتالات الزعماء اللي كانت محبطة تقريبا، وكان ممكن تطلع بصورة أفضل مع فكرة التنقل بين الأبعاد، لكن لم يتم استغلالها بشكل صحيح. الحين خلينا نتكلم عن العالم والاستكشاف. اللعبة تقدم بيئات وكواكب متنوعة ورائعة، وتنبض بالحياة بمناظر خلابة وغنية بالتفاصيل المتحركة والألوان المشبعة. راح تلقى نفسك بكل مكان توقف تتأمل هذه المناظر الساحرة في المدن المستقبلية المليئة بالأضواء والطائرات اللي فوقك، أو المجرات المدمرة العائمة في الفضاء وغيرها. اللي يميز هذه الكواكب أيضا أنها تدمج ما بين الخطية والاستكشاف، بحيث أن الكواكب منفتحة وبإمكانك استكشافها والتجول فيها بحرية قبل توجهك للهدف الرئيسي. عامل الاستكشاف بسيط لكنه مرضي. خلال استكشافك تقدر تحصل أدوات تجمعها لتطوير أسلحتك، أو بوابات لصدوع مخفية تنقلك إلى بعد آخر، وتقدم تحديات بسيطة وقصيرة وتكافئك بدروع وملابس لما تنهيها، وهذا الشيء يخليها تستحق اللعب. وبعض الكواكب تحتوي على مهمات جانبية اختيارية أيضا، ورغم أنها كانت بسيطة بشكل أكثر مما توقعت، لكن مكافآتها ممتازة. والحين خلونا نتكلم عن التصوير. اهتم استوديو انسومنياك بإظهار رسومات اللعبة ومظهرها العام بأفضل صورة، وبداية مع تفاصيل الشخصيات الدقيقة والأنيميشن في المشاهد اللي حاسك كأنك تشوف فيلم من بيكسار. إلى جانب ذلك اللعبة ممتازة تقنيا، وتقدم مؤثرات بصرية مذهلة فعلا ساعدت على جعل التجربة أفضل، خاصة في وقت القتال. الانفجارات وألوان طلقات الأسلحة والفوضى المتبعثرة أثناء القتال مبهرة ورائعة، ونضيف الكثير، إضافة إلى تتبع الأشعة اللي هو الري تريسينج متقن، ويخلي تفاصيل المعادن وغيرها أكثر واقعية، وتوضح إلى أي مدى عمل الاستوديو على مظهر اللعبة. تقدم اللعبة 3 خيارات للرسومات والأداء. الأول افتراضي فيداليتي اللي يقدم 4K مع 30 إطار بالثانية، وعدة تقنيات أخرى للرسومات مثل تتبع الأشعة اللي هي الري تريسينج. والخيار الثاني اللي هو البرفورمانس مود راح يقدم 60 إطار في الثانية مع دقة 4K دايناميك بدون تتبع الأشعة لزيادة دقة الرسومات. أما الخيار الثالث اللي هو برفورمانس RT اللي يقدم 60 إطار في الثانية مع تقنية تتبع الأشعة ري تريسينج ودقة 4K دايناميك، لكن بخفض دقة الرسومات وبعض التفاصيل الأخرى. وإحنا لعبناها، والفوتج اللي قاعد تشوفونه هو الفيداليتي مود، والأداء كان ثابت والرسومات والتفاصيل دقيقة وممتازة. الحين خلينا نتكلم عن المؤثرات الصوتية. أصوات اللعبة بشكل عام والبيئة العامة من أصوات الأسلحة وغيرها كان متقن، واللعبة تدعم ميزة ال 3D أوديو، لكن ما حسيت بقوة الصوت الثلاثي الأبعاد وحسيتها ضعيفة تقريبا. اللعبة تحتوي على دبلجة عربية وكانت ممتازة، وبالنسبة لي فضلت الدبلجة العربية على الإنجليزية رغم أن كلهم ممتازين. أما بالنسبة للموسيقى كانت عادية لكنها ماشية مع الأحداث والأكشن. بالنهاية أقدر أقول لكم أنها مغامرة ممتعة للغاية، حتى مع بساطتها متوازنة في جميع النواحي تقريبا، وما تحاول تقدم الكثير، لكن بالمقابل تركز على الشيء اللي قاعد تقدمه بصورة رائعة ومتنوعة، وتضمن للاعب أنه يستمتع بكل وقته. قصتها جيدة حتى لو شعرت أنها مشتتة في بعض الأحيان، مدعومة بمؤثرات صوتية مذهلة وبسرعة تحميل خيالية. حتى الآن هي أكثر لعبة استعرضت قوة البلاي ستيشن 5 الحقيقية ومميزاته وما يمكن تقديمه مستقبلا. تقييمنا النهائي للعبة راتشت أند كلانك شق طريقك أو ريفت أبارت هي 9/10. يعطيكم العافية الربع، ومشكورين على المشاهدة. اكتبوا لنا رأيكم بالتعليقات تحت، والسلام عليكم. سنين يظنون أننا هربنا. أوه، ماذا لو هربنا بالفعل؟